نعم لقد سقطتمونني يا حافية القدمين. اسمعوا، كثير ناس طلبوا مني come on man ساجد، ليش هيك ممل انت؟ اعمل vlogs فرجينا حياتك الخرا. اسمعوا، انا حياتي غريبة. دايما دموع دموع. بس حفرجيكم اياها. ولكن قبل ان نبدا هذه المسيرة اللعينه وافرجيكم الاشياء الغريبة اللي بسويها بحياتي، سوف اروح اغير واتحمم واسوي لها اشياء وبنشوفكم. كان مفتوح. يا سبحان الخالق، ما الذي حصل؟ ما هذا التغيير الشاسع؟ بدكم تشوفوا حياتي؟ حفرجيكم اليوم حاجة، حاجتين، ثلاثة، أربعة. يا حبيبي اليوم علي 100,000 شيء اسوي. يلا بركي لحقنا، وصلنا بريد. اسمعوا احكي لكم ايش اللي حيصير هون بتايوان. ايش اللي بيصير؟ اذا بتجيك مخالفة بالسيارة او الموتور ببعثوا لك اياها بريد، فخلينا نشوف اذا هي مخالفة ولا لا. يا رب لا، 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 يا رب لا. yes، طلعت مش مخالفة. مش ما الذي يحدث؟ المهم مش موضوع، يلا خلينا نروح. To those who heard about me, you are welcome to join. And to those who chose to doubt me, get no love from me, boy. See, I started off with something just to get you annoyed. Got loyal fans. طيب المهم انا عم بصرخ، انا اكيد عم بصرخ. باخر فيديو نزلته في كثير ناس حكوا لي انه كانت الفيديو ما كانش كثير واضح واحسن. هلا الكل كان كتب لي انه انت كثير يعني مز والفيديو حلو وانت حلاوة وما شاء الله عليك. صراحة ما حدش كتب لي هيك. دايما ألم، دايما عذاب، دايما جراح. المهم كثير ناس حكوا لي انه ليش هيك الكاميرا عندك مغبشه مش واضحة مش عارف ايش هو. هي شوف، انا عم بصور نفس الكاميرا وشوف الحين هلا كيف واضح. انا اكتشفت انه انا لما كنت قاعد بمنتج وبعمل له edit كنت عامل export settings، قصة طويلة ليخه، بس كنت حاطط settings غير ليوتيوب، فعشان هيك طلع الفيديو مقطع. ما هو انا لما كنت حاضره كان طبيعي very nice، بس مع انه الكاميرا ماشي حالها مش بطاله. بس انا صرت احكي ولكم these are my niggas، اكيد بجيب كاميرا جديدة. بينج. المهم فطلبت كاميرا على الانترنت ومفروض اليوم وصلت، بس انا طلبتها من محل، فبدي اروح على المحل اشتريها منه اجيبها من هناك، قصة طويلة الليخه. المهم الكاميرا اللي بده يعرف شيء Canon G7 X، هلا بفرجيكم اياها، ومفروض انه هي من احسن الكاميرات انه لل vlogging هاي الاشياء. فهيا بنا نذهب ونجيبها، هيا بنا. كل زول بزوجة بتاعه إلا ده ما عنده مرة ليه؟ ايش عم بسوي انا؟ يلا خلينا نروح. تغيير بالخطة، اكتشفت انه انا في علي كثير اشياء اسويها اكثر من متخيله، فرجعت صفيت الموتور وطلعت بالسيارة عشان بالموتور لو طلعت بالموتور حضرني اسمع انا متسابق ولا مالك بدي وين، واقضيها 4 ساعات بس وانا قاعد come on man ركزي. بس انا قاعد بهجول. Loud pussy, that's we shit. We pass pussy round, that's she shit. Told you to be balanced and I told you to be kind. بالة جو رسالة بالة جو فشالة يلعن أم الحالة لما جوكم يقلب زبالة. طفشت من زنكم لا تقرا. بتعرفوا هون فيش دكاكين بتايوان كلياتها بس 7 11، يعني فيش واحد يكون دكانة ابو صالح وابو ربيع وابو مصطفى التحقيري، بس 7 11 كل مكان. بس وين 7 11؟ كل زاوية بتلاقيها. المهم بتلاقي فيها كل شيء، كل شيء بتدور على مستقبلك بتلاقيه هون، بتدور على خطيبتك بتلاقيه هون، طلع بيض بتلاقي، اكل بتلاقي، إيه ايش هذا؟ إيه مش موضوعنا. إيه بعدين هناك Red Bull، بس انا بحب ادور Red Bull. طبعا الشيخ مرات بتعمل هيك، يا سبحان الله. ها okay، في عندنا مشكلة واحدة بس، انه تايوان كل محلات شكلهم نفس الشيء، وانا مش عارف وين المحل اللي طلبت منه الكاميرا. إيه اظن لقيت محل، اظن لقيت محل، يا رب انه ما افوت عليه ويطلع مش هو المحل. هي صراحة ما عنديش فكرة إذا هو هذا المحل ولا لا. Hello. Okay sorry، هذا مش المحل طلع. Shit. لا احراج خفيف لطيف يا اخوان، حاس حالي مثل الفتى الضائع، حاس حالي موكلي مش عارف وين انا. اذا انا بجنجولو مش عارف وين المحل. بينفع تبعتي لي address؟ يعني جينجو ايرلو 177. يعني الكاميرا ما وصلت هلا. هلا ما وصلت بالتاكيد، الدليفري عنده كل يوم الساعة 3. يعني تروحت. طلع الكاميرا مش موجودة. أنا بعرف كيف أعوضها. Okay, so the camera is here now, I can come and take it. Okay, thank you. Alright, bye, peace. وصلت الكاميرا، يلا نروح. صحيح حكى معي الزلمة وصل لنا، وصلت، فهيني ذاهب الى المحل و هلا عشان افرجيكم الفرق بيناتهم، الفرق بين هاي الكاميرا وهذيك الكاميرا. هذيك انه top notch is very from the bestest يعني. وايش هاد؟ في شيء على الكاميرا، استنى خلينا ننظفها. ايه وزين، شو هذا؟ كيف وصلت هنا؟ Hello. Hi. Hi. وصلت لمحل الكاميرا وخلينا نشوف ايش الموضوع. هيا بنا. هيني قاعد بحاول اخلط عليه، خلطت عليه ب SD card 32 جيجا وخلطت عليه ب remote control. يا عم انا جاي من الاردن، جاي تضحك علي يا معلم. هي بقول له الشاب خلط علينا، بقول له يلا والله ما انا عارف. هاي المصريات، هاي المصاري هون، سلم تستلم. حلو حلو. اسمع، هاي الكاميرا وهاي المصاري، يعني انا بس شغل وزين يا اخوان. واخيرا جبنا الكاميرا وخلصنا مش عارف ايش. هلا انتم عم بتشوفون على الكاميرا القديمة، ماشي؟ هاي الكاميرا القديمة، شوفوا انتم شايفين هاي على الكاميرا القديمة وهاي الكاميرا الجديدة. واسمعوا، شايفين الفرق؟ Oh my God، حاس حالي كنت كذب صرت حقيقي. اسمع، لا هاي بس انه زيادة واضحة صراحة، انه لو كنا الحب على وجهي كله ببين. Oh my God، هاي the old one، خلص you are كاكا now. المهم مش موضوعنا. ترى كيف نزل بنت صغيرة متحمسة تقول شعري شعر بنا. اسمع خلص، في ناس بيستمتعوا بيلعبوا بمناخيرهم، انا بستمتع العب بالكاميرات. مش موضوعنا. جيت على محل عشان اجيب هاي اوف. اسمع الكاميرا انا مش قادر ادخل بمخي قديش واضحة بقى. طلعوا طلعوا علي مجنون بحكي مع حالي. طيب ايش اسوي لكم؟ انسى الاغاني مولع معهم هون. زي هيك عصاي، عشان شايفين كيف في هيك شوية رجه، مع انه صراحة يدوب في رجه، بس عصاي عشان بتعمل stabilizer. هاي هيها. استنى، وين اني واحدة؟ انا بدي اني واحدة. Where is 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 where is. صراحة مش عارف، خليني اسال حدا وهلا بشوف. بس sorry يا عمو، خلص ما كانش قصدي انا. هاي الشبيبة، الشبيبة يا حلوين. طب انا ابغى المساعدة، ابغى المساعدة يا اخوان، يا اخوان. انا لساتني قاعد هون على المحل على الارض. هيني هاي تربعت كمان ومبسط وفش بدي تعمل مظاهرة، مش طالع غير لما يلاقوا لي ام ال stick. اسمعوا، بعدين نرجع لموضوع انه شايفين الكاميرا قديش واضحة، انه مش طبيعي الوضع بقى. يا زلمة انتم my niggas، ما بجيب لكم الا افضل الاشياء واحسن الاشياء، واتصل على الرقم 075. خبصنا الدنيا، يلا قمنا. جيدا انه جبت الاغراض اللي بدي اياها، سيئا انه ضلكم حطوا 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 لي تيكتات. ما انا ابر فرير، ما انا بشخ يما. ليش ايش الظلام هذا؟ ما انا بشخ خمسينات حمر صفر. ايش لون 50؟ والله ما بعرف. يلا ال vlog صار مدته ساعة صراحة، انا بعرفش. او اسمعوا، بعدين لا تواخذوني، يعني هي اول مرة انا بصور vlog، فمش عارف انا كيف الوضع، قديش طالع مدته، قديش كل هالاشياء، اذا ملخبط مش ملخبط، بس مشوا معي وهو بنصير نتحسن. لكم نحن عائلة نتحسن مع بعضنا البعض. يا عمي انا مهندس، ايش بدكم فيي؟ بعدوا عني. Oh shit، بس ما دخلتهاش. دم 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 كذا. شوفي هيك، شوفي يمين، شوفي فلوجات ملة يا مزعج. المهم شوفوا هيك انا ماسكها بالكاميرا، ماشي حلو، بس انا ماسك ايدي للكاميرا، بس انا هلا مركب العصاي. لما امسك العصاي شوفوا ال shot كيف بتصير. Wow wow، بصير شايفين كل حياتي، بصير شوف فخداتي رجلي. هذه كانت دبشة مؤلمة، بس حركنا، رحنا رحنا. Hands up, hands up, hands up, hands up. I'm about to damage him, hammer him, pop a cap in him, laughing him, sabotaging him, starving him, I'm disarming him, not even guard with him, harming him, no time for loving him, grabbing him, hold him down, panties off, slip my cock in him. There's a problem, looks like my cock is softening, so I get rough at him, ambitiously I just go shoving him, barging in naked with nothing but my cardigan on. They say they loving it when I'm fucking him. فهيك بكون خلص vlog اليوم. انا علي اروح اسوي اشياء واعمل edit للفيديو واخبص واعمل مش عارف ايش. المهم مش موضوعنا. اذا عجبكم الفيديو افقع like وافقع subscribe وغطي ال notification واعمل كل هاي الاشياء. صار تموت انا. المهم بس اسمعوا، هاي المرة كان نحاول بس هاي كانت تجربة. اذا الفيديو كان ملخبط شوي ومخبص مش عارف ايش، مشوا لنا اياه عشان لسه هاي اول كم من مرة. وبس اذا عجبكم الفيديو اعملوا like، خلينا نحاول نوصل هاي المرة الفيديو 3000 like. رقمكم بتفجروا امك ما بتجيبوهم 3000 عادي بسيطة. بس وبنشوفكم حلقة القادمة. اكتبوا لنا بال comments ايش عجبكم تشوفوا اشياء ثانية بالفيديو، ايش عجبكم تشوفوا من تايوان. اكتبوا لكم اياه بال comments وخلينا نروح نتحالف وبس. Thank you.